ايه رايك في البنات المحجبات اللي بتظهر جزء من شعرها؟ عادي يعني البنات يعني يا جماعه متضايقه والله، هي ما عندهاش يعني هم غصبينها على الحجاب فعايز تبين شعرها. مخنوقه الناس كلها عماله ماشيه بشعرها في الشارع ومش لابسين حاجات، فعايزه تبين شعرها. ايه المشكله تعمل فرنشه كده وتبقى ايه المشكله؟ تسيبوا البنت خلي كوافير كده يشتغل فرنشه. وبعدين مش بعملها نيش، اخص لها سفره اخص لها، بترضينا كلنا بصراحه. بنبقى عرفنا شكل شعرها برضو بالمره مع الحجاب، بيبقى في كونترست رائع جدا ما بين شعرها والحجاب، حوار جربوا هتفهم الفرق. في البنت المحجبه الملتزمه بالحجاب بس مش ملتزمه بالزي المناسب للحجاب. يعني انا بقى ماشيه في الشارع شايفه واحده بلوندايه مثلا شعرها اصفر وعاملاه بلوندايه موزه يعني قشطه، وعندها شويه نمش كده وماشيه وان شولدر ومعرفش ضربه شعرها الوان، والبنت عماله تتحرك وتروح وتيجي زي الحلوه قوي دي. بس بص، هو الموضوع ملوش علاقه خالص باللبس على فكره، الموضوع ليه علاقه بالجسم، عارف يعني. هي بتبقى انا عندي ازمه، انا لازم اقولها على الهواء مع البنات الكبار في السن والحجم، وبيلبسوا برضو نفس اللبس اللي انا بلبسه، فببقى متضايقه، ما بلاقيش مقاسي انحدر. بس ما تتعبوش اعصابي، يعني انا مش عايز اشوف شعري تمام. يعني حاولي يا تقلعي الطرحه بره وانتي تحت في بير السلم، اقلعي الطرحه عادي، بس ما تبينيش شعرك والطرحه عشان